أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبلغون رسالات الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون. سبحان الله. ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. سبحان الله سبحان الله. बहुत खूब माशाअल्लाह. سبحان الله ما شاء الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى وكان بالمؤمنين رحيما. سبحان الله. وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. سبحان الله. ما شاء الله. يا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك
ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر سبحان الله سبحان الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر سبحان الله سبحان الله. وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق